بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم 3/4/2012 احنا بمنطقة حمص القديمة، وراح ندخل الآن على أحياء حمص القديمة اللي انقصت منازلها بهجمات الصواريخ والصواريخ الحرارية وقذائف الهاوين. راح نشوف شو راح يصير معنا. ب 3/4/2012 نحن بمنطقة حمص القديمة وتحديدا بحي الصفصافي. طبعا مثل ما لنا شايفين الدمار اللي حل علينا، صرنا عم ننقصف ومحاصرين لمدة 24 يوم. نفرجيكم هذا الدمار. طلع شرطان الكهرباء، هاي اسلاك الكهرباء اللي كانت تودي الكهرباء المنازل للاهالي كلها تدمرت، كلها انقصفت بالشوارع. طبعا هذا المنزل قصف بالكامل وبعد من طارق انقصف بالصواريخ حراريه. 3/4/2012 نحن بمنطقة حمص القديمة وتحديدا بمنطقة الصفصافي. هذا الحي الصفصافي اللي تدمر بالكامل، اللي تهجرت اهاليه اللي كانت ساكنه ببيوتها بسبب القصف العشوائي. ما في منزل الا ما انقصف، ما في محل الا ما تدمر، ما في سياره ملك خاص الاهالي الا ما احترقت. شوفوا الدمار اللي حل فينا بسبب قذائف الهاون وراجمات الصواريخ والصواريخ الحراريه. لم يبقى حجر على حجر، لم يبقى حجر على حجر بهذه المنطقه بالذات بسبب التهجير العرقي الذي يستخدمه هذا النظام. احتلال اسدي. هذا النظام التصعيد العسكري بدأ باحتلال أسدي، احتلال الأحياء، تهجير الناس من منازلها. هاي مدرسة إشبيليا، هاي المدرسة شو ذنبها لتنقصف؟ طبعا هاي المدرسة مالت طلاب الأطفال، هاي المدرسة كنا حاطين قلبها لاجئين، ناس تهجرت من منطقة كرم الزيتون وجب الجندلة والعدوية وعشيري، خبيناهم بالمدارس بالملاجئ بسبب تهجيرهم بالقصف والدمار والقتل والذبح الأطفال والنساء. ها هي حياتنا اللي عايشينها نحن. شوفوا قام قذيفة هاوي، قام صاروخ حراري سقطت على هاي المدرسة بس ليهجروا الناس من المدرسة. يعني شيء لا يصدق الذي يحدث. يعني وين بدنا نروح بناتنا بأطفالنا بنسائنا؟ وين بدنا نروح فيهم؟ انظروا ماذا حل بنا، شوفوا الدمار اللي صار فينا. ها هي الحرية والديمقراطية اللي بيحكي عنها بشار الأسد، ها هي عندها قتل الناس، مجازر جماعية. ها هي إصلاحات روسيا، تبعت له سلاح لتقتل شعبه بتقول له أصلح شعبك. وها هي الإصلاحات اللي عندنا. تفرجوا. 3/4/2012 نحن بمنطقة حمص القديمة وتحديدا بشارع بستان الديوان الرئيسي اللي منازل تهدمت فوق رؤوس أهاليها، اللي النظام الأسدي عم يقتلنا براجمات صواريخ وقذائف النار وصواريخ حراريه، اللي عم يهجر الناس من بيوتها. الحمد لله رب العالمين ما بقى بيت الا ما تدمر، ما بقى بيت الا ما انقصف، ما بقى منزل الا ما اشتعل بالنظام الاسدي. شوفوا المحلات التجاريه شو صار فيها يا الله. شوفوا يا اهل الشام يا اهل حلب، هاي البنايات كلها تدمرت، اهاليها كلها تهجرت من منازلها. هذا خراب، هذا اسمه خراب. شوف الشوارع شو متدمره، ما في بيت الا ما انقصف، ما في منزل الا ما تدمر، ما في محل الا ما اشتعل. يا اهل الشام يا اهل الحلب فرجوا محلاتنا شو عم يصير فيها. يا اهل النخوي يا اهل الشرف والكرامه، الدمار اللي حل فينا بهذا النظام القاتل المجرم الدكتاتوري اللي عم يهجر الناس من بيوتها بالقوه بالسلاح الثقيل. حتى هذا المنزل عربي، هاي منزل عربي اثار، منزل قديم. طلع شو صار بهذا المنزل، هجر الناس من بيتها. هاي الناس ما بقلبها اطفال، ما بقلبها نساء، ما بقلبها عجز، عادي عم تتدارى تحت هالمنازل. هذا منزل عربي تدمر، منزل عربي تدمر. ليه؟ ليش؟ بس لأن الناس عم يطلع مظاهرات، بس لأنه طالبنا بالحرية والديمقراطية. هاي هي الحرية والديمقراطية عند بشار الأسد. ما في شارع إلا ما انقصف، ما في شارع فرع إلا ما تدمر. بدون ما احكي لكم الفرج للدمار اللي حل فينا. وين نروح بالاهالينا باطفالنا بنسائنا؟ وين نروح نخبيهم؟ ما كان شيء الا ما انقصف، ما في حاره الا ما تهجرت من بيوتها. اليوم 3/4/2012 نحن بمنطقة حمص القديمة وتحديدا بحي باب الدريد. شوفوا حي باب الدريد شلون تدمرت بالكامل. المنازل انقصفت براجمات الصواريخ، المحلات التجارية تدمرت، السيارات تدمرت، الاهالي تهجرت من منازلها. تهجير صار لنا 24 يوم عم ننقصف، عم يهجرونا من منازلنا. طلع الدمار اللي حل فينا. تفرجوا يا اهل الشام يا اهل الحلب، تفرجوا يا اهل النخوي يا اهل الكرامه يا اهل الشرف، تفرجوا شو عم يحل فينا.
نحن ما لنا ابوين، نحن ما لنا ايد واحده يا مسلمين، يا علماء الاسلام، نحن ما لنا ايد وحده. طلع الدمار يحلفينا هذا الجامع شو ذنبه؟ 3/4/2012 نحن بمنطقة حمص القديمة وتحديدا بحي باب هود. هذا حي باب هود اللي كله بيوت عربية، آثار عربية، آثار أجدادنا تدمرت وانخسفت براجمات صواريخ، بقذائف الهاون، بصواريخ حرارية مثل المطر. شيء لا يصدق اللي يحل بنا. انظر شارع ما في بيت إلا ما تدمر، ما في منزل إلا ما انخسف، ما في محل إلا ما شعل النيران فيه. عم يهجروا الناس من بيوتها. النظام الاسدي عم يهجر الناس من بيوتها عشان يحتل الاحياء. صار محتل 15 حي بحمص القديمه وباقي احياء حمص. 15 حي وعم يقعد بقلبها شبيحه ايرانيه، عم يقعد بقلبها امن، عم يهججنا من بيوتنا، عم يهجج اهالي حمص القديمه من منازلها، بده يحتل منازلنا، بده يحتل بيوتنا. صرنا 24 يوم عم ننقصف. هذا المنزل عربي، منزل عربي. طلعوا حجر صوان، هذا الحجر الصوان آثار أجدادنا. يعني شوف قلب هاي حجر الصوان، معقول بقلبها دبابة ولا بقلبها طيارة؟ شوف قلب هاي البيوت عم تنقصف، عم تتدمر. تهجير للناس، تهجير لأحيائنا. ما بدهم إيانا نقعد بحمص، بدهم يهجرونا من حمص، بدهم يهجرونا من كافة أحياء حمص. اليوم ب3/4/2012 نحن بمنطقة حمص القديمة وتحديدا بحي الصفصافي. هذا حي الصفصافي اللي انقصف بكامله وتهجت أهاليه من الداخل، أصبح خالي من السكان. لا يوجد سوى اقتحام الحي لدخول الشبيحة، والحمد لله رب العالمين نحن لا يوجد أحد يحمينا بهذه المنطقة غير رب العالمين. شوفوا قذائف الهواء تتساقط على المنازل، شوفوا شلون اشتعل المنزل بأكمله، وشرطان الكهرباء صارت بيناتنا، نمشي بينات شرطان الكهرباء. شوف السيارة شلون احترقت، هاي سيارة خاصة للزلمة يعني عنده أطفال، عنده نساء، عم يعيش أهالي بالسيارة، عم يطلع يعيش. شوف الدمار اللي حل فينا. الله أكبر عليك يا بشار، الله أكبر عليك.